الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الصمد الفرد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أولا الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لك الحمد يا ربي ولك الشكر يا ربي. أولا